باش تضرب اللي ما يجيش مع الرؤية نتاعك. اصلا فما شكون قال لي انت هارب في الجبل، ما نعرفش كيف جيتنا اليوم. لاباس لاباس. قل لي، اعطيني توا التفسير علاش خرجت. نجم تكون غلطه، ما فماش دخان من غير نار يقولوا. اعطيني الرواية الصحيحة اللي تراوها انتم كيفاش. فما حاجة حاب نبدا بها، يعني يلزمها توضح يعني شعبنا اللي يتفرج فينا الكل، هو انها القناة الوطنية اللي تحكي عليها جات تصور اول ما بديت، يعني باش نوريك يعني المصداقية نتاع الاعلام والمصداقيه نتاع الصحافة اللي باقي يصير. قبل ب5 كيلومتر يحكي مع 10 اشخاص، يعني ال10 اشخاص اللي هما مذكورين اللي في اللي قلت عليهم. اللي قلت عليهم انت، حكاوا معاهم رابطه حقوق الانسان، يعني فهمت؟ قبل سجنين ب3 كيلومتر يسالوا في الاشخاص، في العباد، يعني اللي هذا انا يعني كي فقت بال يعني سامحني، ما دخلوش السجنين؟ لا لا، مش كمل. انا كي فقت بالحكاية مشيت وصلت، يعني هذا حقي باش نوصل يعني صوتي وباش نوصل اي واحد، يعني يلزم يوصل كلامه. يسالوا يعني في العباد، هذاك اللي ما صارش ماروش جملة في الاخبار، هذاك انا حاول جملة وراو كان ال10 من الناس اللي حكاوا يعني اللي سجن اماره اسلاميه. normalement سجنوا يدخلوها منين تدخل، يعني اي بلاد تدخل يعني طريق رئيسي كذا باش تسال العباد كذا، اذا كان فيهم مصداقية نحكي لك. دخلوا على حومه يسالوا في العباد، انا معاه موجود، يسالوا في العباد يعني يجاوبوا فيهم. بعد في التلفزة شنو يوري لك؟ يوري لك هو 10 اشخاص اللي سالوهم وقالوا راي السلفية عاملوا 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 في سجين ومش عارف شنو. قالوا اللي الجماعة هذيك في الجبل. انا موجود، تنجم ترجع للروبورتاج نتاع القناة الوطنيه، موجود محطوطة واحدة كحلة يعني على وجهي. انت تكلمت في الوطنيه؟ انا تكلمت، انا وبرشا اشخاص. وما عداوش؟ ما عداوش، عدوا كان الحاجات السلبية نقولوا اللي حكاوا يعني لهنا.